يا بعد ابوك، انا لازم ازوجك ولازم اشوف لك بنت حلال. تحكي صدق ابويا؟ لا تفرح زايد، اللي يتزوج لازم شادود على مرته ويشتغل، انت بيك حيل تصير شادود. مع الاسف عليك بويا، اترس لك القاع فلوس. يا كذاب، ده روح ذب الزبالة لبابنا، انه ابو ترس القاع فلوس. صار بويا، هسه ذبها واجيك. ذبتها يابا. ولك طريت، ولك هاي المرة ايش تعدد رجال، اللي من عندك مرتك تصونها ولا تعلي صوتها عليك. يابا اسمع صوت امي كلش عالي. ولك شنو قصدك؟ صوت امك عالي علي عود؟ اي عالي عليك. عالي علي مو؟ هسه اصيحه واسمع. ام انوش، صدق والله صوتك عالي علي؟ ها شو ما جاوبتك؟ لا ابويا، جوز امك نايمة. هسه قل ابويا، تتزوج لو ما تتزوج؟ لا ابويا، بقت هاي الزبالة ما ذبيتها.